السيفيليزاسيون تاع الكراجات هذيك. السلام عليكم ورحمة الله. أزول في اللون. مازال موضوع الإجراءات تاع السوفية اللي خذتها العصابة ضد الشعب الجزائري وخاصة ضد الجالية اللي حابين يروحوا، خاصة احنا الآن في بداية العطلة الصيفية السنوية. مازال هذه الإجراءات ناس تتكلم عليها، وخاصة أنه كاين بلد مجاور اللي هو المغرب، السلطات عندهم تاخذوا إجراءات معاكسة تماما للشيء اللي يحدث في الجزائر. بارح برك أنا يعني في سوبر مارشي نقضي، وين كان بزاف جزائريين وبزاف مغاربة، يعني الجزائريين يشكيو، كاين يجيو لي يقول لي شوف هما كشراهم المالك واش دار لهم، كشراهم يخلصوا 150 اورو، خصو 97 اورو هالي روتور كون عندهم دراري، وحناش واش دارنا. وشوف يعني المغاربه كيفاش فرحانين والجزائريين كيفاش حزينين. وكنت قلت بلي هذا يعتبر اعتداء من طرف المغرب على العصابه، لانه شوف هذا لهم مشكل او غضب الشعب الجزائري. وجات عندي جا في وقت وين الشعب وصلت له اللحنه. شوفوا هذا الاخ واش راه يحكي، نسمع هذا الاخ واش راه يحكي قبل. بسم الله. السلام عليكم. اللي غادي نبدا بالسلام عليكم. ثانيا حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم الكلاب الميزيريا طلالبه اراجيري باري نيويورك دوبلان نيويورك مانيش عارف وين 350 اورو الي روتور باري وهران 600 يورو. علاه الكلاب؟ علاه طلالبه قلد عسكم راكم تطلبوا علاه تبروفيتو في المساكين؟ علاه؟ كان اللي عنده مرته عندها 4 ولاده 6 ب 600 يورو يعني يخون بونكا باش يهود يشوف امه مريضه، يبيع الغبره باش يهود مرته وولاده باش يشوف بوه خالاته وعمومه ويسمع الاذان، وقع عنده لورو بغي يحداه. باطل يشكري لوطو ويشري لوطو ويكري لوطو يروح في الطياره رخيصه يروح لاسبانيا يفوت باكوس تقعر بلا بيسين والهمه والبحر ويضرب الحوت ويولي ويبقى لها الصرف. وانتم شاعلين النار، على تكرهونا نعد؟ استغفر الله يا ربي، على تكرهونا؟ علاه؟ على تكرهوا شعبكم؟ علاه؟ حنا نبغوا بلادنا يا طلابات يا طلالبه، حنا نبغوا بلادنا، نبغوا نشوفوا لاجيري نسمعوا الاذان، ندوروا في السوق فهمت جديده في السوق ندوروا، شوفوا البورسان، شوفوا الزبل، شوفوا الكرويات توحشناهم، شوفوا السنيد كانت بصدي توحشناه، نبغوا بلادنا. علاه مغربي من اسبانيا للمغرب 25 اورو، باري مغرب 70 90 اورو الي روتور، جزائري باكي كيف ندبي كحل الراس من باري لوهران 600 يورو. علاه؟ انا نلجم تتلجم هي تلجم بصح كان اللي ما ينجمش، كان اللي معوق، كان اللي مريض، كان اللي عنده غير بتيت بونسيون ياكل ويشرب بها في العام، يخطر مسكين خطره في العام يروح يشوف بلاده يتنهد للهوات على الجيري على الطلالبه على الميزيريه على ما تخافوش ربي. تقول الله في نفوسكم شعار كسكوس. شوش من طياره عندكم نتوما كي دايرات وكي دايرين، وعقلوا على وجه نتوما كلاب خيان من العساس الراس تاع بوكم الكلب كاع. استغفر الله يا ربي. حتى المينيس تاعكم خيان طلالبه تطلبوا كي يجي الصيف تولوا تطلبوا ديروا يديكم هكا وتسكروا هكا وتطلبوا الدراهم من اللي يجي ميقري مساكين. حنا ما نمشي كاع نبيعوا الغبره، حنا نمشي كاع خيان. فينا اللي خاف الله تعالى، فينا اللي دبر بالدورو باش يلايم يروح فاكونس. الله يجي يكرم امه يكرم بوه يكرم ولاده يكرم خوده يكرم جوارينه، ما يلجامش 600 اورو 600 اورو فواياج 600 اورو فواياج تيكي 600 اورو نروح بها انا قسما بالله الذي لا اله غيره. 600 اورو منا من داري نروح لنيويورك في اوتيل 4 ايطوال فواياج اورغانيزي اون سيمان دو بيرسون. والله لا ما امنتونيش جوجلو. كوسكوس باري اورو ولا اسبانيا اورو ولا اورو. سمحوا لي انا من وهنا نقول اورو. لاجيري نهضر على لاجيري بصفه عامه، وتحيه لاجيري وفيف لاجيري وما تكرهوناش في لاجيري. الطلابه الخيان النار شعلوها فينا، الخضار يشعل فينا النار في رمضان في لاجيري.
بطاطا تاع 4 دورو تسوى 4 دورو في 24 قبل رمضان 4 دورو، في رمضان تولي تسوى 1000 ولا 200 ولا مش عارف شنو يقول فم النار شعلتوها فيها. البي كذلك، رمضان العيد كذلك، كل شيء في ليزوكازيون دخلوا يديكم في قلوبنا وتقول علاه تكرهونا هكا؟ علاه؟ سهل على ولاد بلادك يدخل ولد بلادي ارواح بيه 100 150 200 ارواح. شوف امك راهي مريضه، شوف بوك، شوف اختك، شوف خالتك، ارواح تسمع الاذان، ارواح دور في جديد، ارواح ريح في القهوه مع اصحابك ولا حومتك ولاد بلادك. على خاطرك تكلب وانتم كلاب، على خاطركم كاين بني ادم ما يجوش لاجيري اولي باش يجي خضره في العام، يجي خضره في السانكون. حسبنا الله ونعم الوكيل. الطلابه الميسيريه مركتوها صاحبي، مركتوها، راه جملوا علينا ربكم، جملوا علينا، تكرهونا في لاجيري، تكرهونا في لوروب، تكرهونا في لي كونسيلا. مالكم الرب كونتر علينا؟ مالكم؟ سهلوا على عباد الله. انا نشري بي، ربي وفقني وقادرني ونشري بي وماشي مشكل. الرب هنا عنده 4 5 بزوز، عنده غير يخلص مسكين، عنده غير خديمه هكا يخلص اليهم ب4 دورو، كي يروح يشري بي قلبه يحبس، يا يشري بي يا ما ياكل شهرين ولا ما يشريش لي كادو لدارهم. ما نجمش 3000 4000 اورو فواياج، وين رانا رايحين؟ هذيك لاجيري عزيزه في قلوبنا، بصح انتوما وجوه الشر. 600 اورو نروح نكري بها برطمان في اسبانيا، نقول لك في ايبيزا ولا في نابورتو، غير في اليكونت، غير الحوت، ناكل الحوت ونروح في البحر. شفتوا؟ يعني هذا يعبر على موقف كل الجزائريين. في المغرب يلزم نقولوا بلي كاين دو فاس، لانه القرار اللي اتخذه الملك صح مليح، ما نقدرش نقولوا ما يخدمش الشعب المغربي، ولكن عنده لو ريفير دا ميداي. دابا نشوفوا كيفاش المغاربه فرحانين كيفاش مروحين لبلادهم وكيفاش يستقبلوا فيهم اهلهم، والسلطات كيفاش داروا حفله عرس. Cette journée est une journée hautement symbolique et importante pour nous. Il est important qu'on soit aujourd'hui réunis, Office national marocain du tourisme, les autorités, mais aussi les professionnels, la Confédération nationale de tourisme, mais aussi l'ensemble des métiers qui sont représentés à travers les métiers qui, eux, sont en contact quotidien avec les touristes. C'est important que symboliquement on soit là pour cette reprise, pour accueillir personnellement les premiers touristes et ou les premiers Marocains résidant à l'étranger de retour à leur pays, et de les accueillir dans les meilleures conditions sanitaires mais aussi d'accueil, et d'envoyer un message au monde, à nos partenaires, à nos marchés, que le Maroc est aujourd'hui mobilisé et prêt pour accueillir de nouveau les visiteurs dans les meilleures conditions, d'abord de santé sanitaire, mais aussi dans les meilleures conditions d'accueil. Et c'est important aujourd'hui qu'on donne aussi un message à nos opérateurs, un message d'espoir. C'est une reprise qui va être progressive, mais qui va être sous le signe de la santé, mais aussi une reprise qui va être sous le signe de la pérennité. كلشي داز مزيان، ما سنيناش بزاف، يعني السلطات كانت في الاستقبال وكان استقبال حار وتوحشنا البلاد، فريمون توحشنا البلاد. الحمد لله زعما كانت هاد لا ديسيزيون رويال في المحل ديالها، لان الناس كانوا متشوقين باش يدخلوا للبلاد، وكانوا يعني باغيين يدخلوا مع الوليدات ديالهم، مع العائلات ديالهم، واللي عنده تبارك الله 2 3 4 ديال الوليدات ما يمكنلوش يجي في الطياره. وزعما الله ينصر سيدنا، لان هاد لا ديسيزيون سمحت لبزاف ديال الناس باش ياخذوا الراحه ديالهم، باش يدخلوا ويشوفوا الحباب ديالهم، سورتو بان هادي بريسك 2 ans ما شافوش العائلات ديالهم. فالله ينصر سيدنا والله يحفظ البلاد ديالنا. الحمد لله، الحمد لله، الشكر لله، حنا فرحانين بزاف دخلنا لبلادنا، اللهم لك الحمد، ويعيش الملك ويعيش محمد الساتيت، اللهم لك الحمد، وحنا فرحانين بزاف اللي دخلنا لبلادنا، والحمد لله الشكر لله، فرحه كبيره. الناس بزاف العائلات كانوا ما غايجيوش، والحمد لله دابا غادي يجيو. Franchement, ça s'est super bien passé. On pensait que ce serait plus la panique à bord. Il y a eu beaucoup de monde, mais malgré tout ça, ils ont quand même pu s'organiser, ils ont réussi quand même à gérer. Il y a eu du monde et ça a été gérable. On est là pour notre lune de miel. On vient du Sénégal. C'est pas ma première fois au Maroc, mais vraiment, c'est un beau pays que j'ai adoré la première fois. Et
comme on avait encore notre lune de miel et tout, bah, je me suis dit que c'est encore l'occasion de venir et tout. Et en plus, ça nous avait manqué de voyager. On attendait que les réouvertures pour mon mari parce qu'il ne pouvait pas venir parce qu'il a un passeport européen. Et voilà, en tout cas, on est content. On est vraiment très content de revenir dans votre pays, dans notre pays, parce que c'est l'Afrique dans l'Afrique. Bonjour et bienvenue. فوالا هذه الاجواء اللي الناس راجعه فيها بعكس ما يحصل في الجزائر. ولكن كاين واحد راسلني يقول لي باللي راهم في المغرب بعض الناس تفاجئوا طلبوا لهم يدفعوا باش يروحوا للكونفينمون. اسكو صح اسكو خرطين ما على باليش. المهم واحد يقول هكذا نديرو بخاطره يقول لك ما تبقاوش تشكروا في المغرب. انا ماشي نشكر في المغرب والمغرب ماهوش محتاج لي انا باش نشكرو. انا ندير لو كونستا شويه ان جورناليست سمعت جو دون دو لانفورماسيون كيما جو دون لانفورماسيون تاع هاد المراه هادي ندوز لا فيديو تاع هاد المغربيه اللي تشكي هي تاني وكثير مغاربه معاها قدام لاجونس تاع الارام في فرنسا يشكيو من وضع اخر. هاوليك اسمع. السلام عليكم ميزامي. بغيت نقول لكم الميساج والفيديو اللي كنت خليت لكم دابا في المره الاولى. انا دابا كنتواجد حدا لاجونس ديال انيير. دونك ديكو المعلومه اللي غادي نصححها لكم اتونسيون غادي نولي نقول لكم بلي انا راني جيت هنا باش نتاكد من ديك المعلومه حيت لو ديريكتور ديال غوايالير ماروك هو اللي صرح بها. وفاش جيت دابا انا راني كما كتشوفوا انا راني كنتواجد في لاجونس ديال غوايالير ماروك. قال لك الناس اللي ريزيرفاو جون ديجا افيكتوي اون ريزيرفاسيون الى انولاو سورتو لانولاسيون راه ما كاينش لي بيي لي فول سي بون سي ساتوري سا فودير لي زافيون ما كاينش. يعني الناس اللي مازال ما انولاوش مازال ما قطعوش لي بيي ما يقدروش يمشيو. يا با دو فول يا با طياره يا ريان دي تو. و سو كي في سا فودير الناس اللي كيانوليو باش الناس الاخرين يزيدوا يديوهم يديو دوك لي بيي نتاع لي فول اللي تانولاو. قال لك كيتباعوا ب 800 اورو سكي با نورمال. دونك سكي با لوجيك. انا ما فهمتش يعني سيدنا كيدير لنا واحد القرار والناس اللي داغيغ ما كينفذوش. يعني الا كان سيدنا دار لنا واحد القرار باش نمشيو ان الطياره كتكون بواحد الثمن وباش تدي الجاليه المغربيه يعني راه عارف بلي ان كاع الناس راهم باغيين يمشيو. سو كيفي كاع الناس عندهم لي مويان باش يقطعوا بداك الثمن ديال 150 ولا ديال 100 ولا ديال 110. الوغ فوالا الناس كاملين مساكن جاو. كاين اللي مقطع شير كاين اللي باغي عاد يقطع بداك الثمن اللي داروا سيدنا. ها 1700 فوالا. يعني السيد ها هو حتى هو قطع ب 1700 والناس وقال لك الا قطعتي البي ديالك وانوليتي ب 1700 ولا 2000 فوالا. يعني الا قطعتيه ب 1700 ولا 2000 يعني الناس غادي يمشيو حتى العام الجاي. يا با دو فول سكي با نورمال. خوتي المغاربه كاملين خصكم تحركوا وكاملين تكونوا سوليدير. وكما درنا الحمله ديالنا في الاول غادي نعاودوا نواصلوها لان الناس فوالا حتى دخلت الفرحه لقلوب الناس وقلوب المغاربه هنايا في الجاليه المغربيه ديالنا كاملين جاو مساكن لاجونس كما راكم تشوفوها هما كاملين واقفين ما كاين حتى حاجه. يعني كاع الناس راه القلب ديالها خارج عقلهم خارج سكي زعما ماشي يكون الله يكون في العون. يعني حتى فرحنا وبغينا انا مشيت الفيديو يعني فرحت. وكما بينت لكم في الفيديو الاول بغيتهم كاملين يمشيو وبغيت نفرحي واخا انا ما كنتش غادي نمشي. الساعه من جيت راه كما راكم تشوفوا ما كاين حتى شي حاجه من داك القرار الملكي اللي خرج. ماشي ما كاين حتى شي حاجه. كاين الناس اللي قطعوا بداك الثمن ولكن الناس اللي قطعوا غالي وبغاو يديروا الغومبورسمون ديالهم انيليو البي غالي باش يديو واحد رخيص. قال لك ما يقدروش يمشيو. البي ديالهم يتباع بثمن باهظ والطياره ما كايناش ويمشيو حتى العام الجاي. جيسبر فهمتوا الميساج ديالي. نسمحوا لي راني مأثره بزاف حيت كنت فرحانه في الاول فاش جيت شفت هذا المنظر هذا بقى فيا وتاثرت بزاف. ونتمنى ان شاء الله تفهموا الميساج وكاملين كما قلت لكم سوي سوليدير وكاملين نديروا دي فيديو وهضروا على هذا الشيء هذا. والسلام عليكم. فوالا دونك كاين لو ريفير دو لا ميداي. واش لو ريفير دو لا ميداي؟ هو انه كاين اخوان كاين ناس شراو لي بي تاعهم قبل ما يجي القرار تاع 150 اورو 97 اورو. شروها ب 800 وشروها ب 1000 وزياده. وكان اللي راحوا على تونس ومن تونس على المغرب وصرا لهم يعني تسرعوا. هاد الناس هادو حبوا يردوا لي بي تاعهم يرومبورسيهم يروحوا يشريو ب 150 اورو. وهنا اللي يقولوا ما كانش.
هادي يقولوا ما كانش. وزيد يبدو انه لي بي تاع 150 اورو. انا البارح واحد صديق يقول لي باللي تباعوا 17,000 بي ونعرف شحال، يعني شي خيالي اللي تباع. سي نورمال الناس ما يشوفوا بيا 150 اورو ولا لي روتور كي تكون براسك، اما كي تكون معاك عائله 3 دراري 4 دراري تخلص 97 اورو الي روتور، الناس كامل باغيه تروح، الناس كامل باغيه تروح، شكون اللي ما يروحش؟ سي لوكازيون و جامي. حنا كنا نتمناو لو العصابة الحاكمة في الجزائر حطت شوية دراهم وخلات الجزائريين يفرحوا، بعد عامين ما دخلش بلادهم يفرحوا، تفرح شوية. ولكن العصابة مدايرة باش تحزن الجزائريين، باش تزعفوا، باش تمرضوا. الحكاية هذه تاع البيي ب 150 اورو الي روتور، تعرفوا شحال تقامت يا ناس؟ 2 ملايين اورو. حسب بعض المصادر يقول لك 2 ملايين اورو تحطت من عند مدها الملك الرام، قال باش الشعب هدايا يقدر يروح بها. 2 ملايين اورو واشني بالنسبه للجزائر؟ واشني 2 ملايين اورو؟ دير 10 ملايين اورو وفرح الشعب. دير 10 ملايين اورو. واشني 10 ملايين اورو؟ 10 ملايين اورو تروح برك تبيع لوطيل تاع علي حداد تاع برشلونه، انت جبت الاخر زهيت الغاشي. نحي للنزار الدراهم اللي سرقهم اللي راح حطهم في اسبانيا وانت زهيت الغاشي. شنو هذا 2 ملايين اورو؟ وشني؟ ولكن هذه العصابة سلطها ربي على الشعب الجزائري باش تسرقوا وتخدعوا وتسلخوا وتهينوا وتحقروا وتحزنوا وتمرضوا وجامي تفرحوا. والله لا يتربحهم ما شاء الله. ربي يقدر الخير لبلادنا، وربي ان شاء الله يبعد عليها ولاد الحرام. السلام عليكم.